وفي رواية أخرى يرويها الطبراني في معجمه في الجزء 11 الصفحة 352، وكذا ابن سعد في طبقاته في الجزء الأول الصفحة 517، يظهر لنا جانب آخر من جوانب سبب رفض النبي صلى الله عليه وآله لكتابة هذه الصحيفة، أي لماذا تخلى عن كتابتها بعدما كان قد أراد ذلك. روى ابن سعد والطبراني عن ابن عباس قال: اشتكى النبي يوم الخميس فجعل، يعني ابن عباس، يبكي ويقول: يوم الخميس وما يوم الخميس. اشتد بالنبي وجعه فقال: ائتوني بدوات وصحيفة أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده أبدا. قال: فقال بعض من كان عنده. وهذه طبعا عبارة يموهون بها على اسم القائل الحقيقي، وهو عمر بن الخطاب، كما صرحت الروايات الأخرى في المقام والتي ذكرناها سابقا. فقال بعض من كان عنده: إن نبي الله ليهذي، يخرف والعياذ بالله، أصابه الخرف. قال: فقيل له: ألا نأتيك بما طلبت؟ قال: أو بعد ماذا؟ هكذا قال النبي صلى الله عليه وآله لمن اتهمه بالهجر والهذيان. قال: أو بعد ماذا؟ بعد أن اتهمتموني بالهجر والهذيان والخرف تريدونني أن أكتب لكم هذا الكتاب؟ هذا التصرف لو قمت به لما كان عقلانيا، لأنكم إذ تجرأتم على أن تتهموني في حياتي بالهجر والهذيان فإنكم لن تتورعوا عن ذلك بعد وفاتي، فيكون ذلك الكتاب الذي سأكتبه مطعونا فيه من قبلكم، من قبل عمر بن الخطاب وحزبه، على أساس أنه صدر من النبي في حالة فقدانه للوعي، لم يكن النبي آنذاك في كامل قواه العقلية. هكذا يريد عمر أن يصور الأمر للأمة. هذه هي الرسالة التي أرادها عمر أن تصل لأفراد هذه الأمة، أن النبي والعياذ بالله تأتيه نوبات لا يكون فيها في كامل قواه العقلية، فلا ينبغي تنفيذ أوامره والإنصات إليه في تلك الحال أو على تلك الحال. وبهذا يفتح باب الطعن في كل ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وآله. فيأتي القوم بعد استشهاده صلى الله عليه وآله فيقولون: هذه الآية وهذه الآية وهذه السورة وهذه السورة لم تصدر من النبي في كامل قواه العقلية، كان في حالة هذيان وهجر حينما تلاها علينا. فيطعنون في القرآن كيفما شاءوا
تبعدون من القرآن ما شاءوا مما لا يعجبهم، ثم يطعنون في الحديث الشريف فيقولون هذا الحديث أيضا ما أدرانا أنه قد صدر من النبي وهو في كامل قواه العقلية. فهذا الحديث نرفضه أيضا من هذا الباب. رسول الله كان في حالة خرف آنذاك والعياذ بالله. رسول الله أراد أن يغلق هذا الباب وأن يبقي على القدر الأدنى على الأقل من احترام التعاليم التي جاء بها رسول الله صلى الله عليه وآله. إذا أعطاهم المبرر لأن يطعنوا في كتابه الذي يكتبه ويختمه بختمه الشريف، بخاتمه الشريف، إذا أعطاهم مثل هذا المبرر فإن القوم لن يتورعوا عن الطعن في سائر الأشياء الأخرى، لأن الكتاب المختوم هو أقوى ما يمكن نسبته إلى المرء، فإذا طعن فيه كان سهلا أن يطعن فيما قاله شفهيا. فرسول الله صلى الله عليه وآله إذ علم أن القوم في محضره الشريف وفي حياته قالوا إن نبي الله ليهجر، امتنع بعد ذلك عن كتابة الكتاب، ولما سئل عن السبب من وراء ذلك قال: أو بعد ماذا؟ لا فائدة من كتابة الكتاب وأنتم هكذا تعتقدون فيه.